اطفال صغيره. عندنا بعض الاطفال بيحصل لهم شخير جامد جدا نتيجه وجود لحميه خلف الانف، وفي تضخم حجم اللوزتين بشكل كبير جدا. وفي نفس الوقت الام بتيجي تقول لي يا دكتور انا الولد ما بيجيلوش لوز كتير، ما بيتلتهبش عنده كتير، لكن في الحقيقه هو حجم اللوز عنده كبير جدا، فبيعمل بيضيق مجرى التنفس، يعني مجرى الهواء نفسه بيأثر على التنفس. بيحصل بشكل كبير جدا، وده برضه بيعمل مشاكل للاطفال، وبيعمل لهم مشاكل بعد كده اكتر شويه، ان هو بيسد حاجه اسمها قناه ستاكيوس من خلف الانف ومن الاذن الوسطى، يعمل لهم كمان ميه ورا الطبله، فالطفل بيتحول من عنده مشكله بس في لحميه او لوزتين لمشكله كمان ميه ورا الطبله، والسمع بتاعه بيضعف وتحصل مضاعفات كتير. طب وفي الحاله دي يا دكتور ايه التكنيك او ايه الحل اللي احنا ممكن مبدئيا طبعا مراجعه الطبيب المختص علشان نعمل اشعه على خلف الانف نشوف اللحميه دي حجمها قد ايه، هل اللحميه دي محتاجه تتشال ولا لا. وفي نفس الوقت بنعمل استئصال لوزتين، عندنا طبعا تكنيكس جديده جدا لموضوع استئصال لوزتين عن طريق جهاز طبعا